هي بطانة بلاستيك زيها زي اللي هي كانت بتاعت السبيس هيكر، اللي هي دي بطانة بلاستيك، وبتاخد المصلب بتاعها أبيض وأسود بيتلونهم ببعض، وبياخدوا اللي هو المنشط أو المصلب بتاعهم ده زيهم برضك، إيه علبة بيضة وعلبة سودة، وبياخدوا المصلب أو اللي هو المنشط بتاعهم يعني. هو ده اكتيفيتور 2 كي بلاستيك كيو، بلاستيك كيو مش عارف ايه، مش فاهم معنى الكلام ده. دي بتاع بقى كروماكس بقى، اللي هي الديبون، اللي هي دي شايفين ديبون اهي، كلمة ديبون اهي، هي بقت كروماكس دي. ليه بقت دي باتنين بطانك ياخدوا المصلب ده. 907 الابيض ولا الاسود؟ 907 الاسود. 907 الاسود. ناخد شويه من الاسود وشويه من الابيض، ده صفر اهو. نيجي نوزن ديت كده، بص عملت قد ايه؟ عملت 1331 جرام، ماشي؟ طيب نيجي نشيلها كده اهي، نيجي بقى نوزن دي كده، عملت كام؟ 920 جرام. فاصبح وزني ايه؟ وزني دي غير وزن دي، علشان خاطر كده هو بتخف. لو جينا بصينا كده اهو، ال 907، ايه ده 907 بياخدوا اللي هو 915، بياخدوا 71 73 جرام يا صاحبي، مش 60 جرام، بياخدوا 73. اللي هو ال 907 ده، 907 ار ده بياخد 73 جرام مش 60. انت واخد بالك؟ اهو ده مكتوب عليه، هو اهو اللي هو هو ده ال 90 جرام، ال 100 جرام من دول بياخدوا 73 من ده. 170 جرام، انت عاوز مثلا 100 جرام. نرجعها هيت، ال 100 جرام ياخدوا 73 جرام، على حسب بقى القطع اللي معاك، كبيره صغيره، على المسطره في طريقه خف هنا بالمسطره، لا مفيش طريقه خف بالمسطره. لو ال 100 جرام بياخدوا 73، معنى كده ان ال 90 بياخدوا 60؟ هل كده صح ولا ايه؟ عرفونا انتوا كده. وادي اهو المصلب بتاعها اهو، المنشط يعني. دي مثلا لو جينا بصينا كده، بص دي مكتوب عليها ايه؟ واحد لواحد. بص هنا كده مكتوب واحد، ايه واحد لواحد. ال 90 جرام من دي بياخدوا 60 جرام من المصلب اللي هو ده، واخدين بالكم؟ المصلب اللي هو ده، اه اللي هو ده. ممكن واحد يقول طب انا ممكن اخد من الاسود بس، واه عادي يعني، عايز تاخد اسود بس، عاوز تاخد ابيض بس وتديله المنصه بتاعه عادي، ادي 100 جرام من ده عليهم 73 جرام من ده، او 100 جرام من ده عليهم 73 جرام من ده. الفكره كده واصله؟ صباح الفل.